ضل صافنين واحد بوجه اللاخ، احجوا. يعني انا دا احاول افكر بس هذا مشتتني. شوكت يطلع ايده من اذانه؟ ها علاوي، ايش فيك؟ خير؟ اش لقيتها، ماكو غير نبوق. Yes، هو هذا الحل. هو هذا الحديد. Yes. هو المضبوط. قوم لا تطفي الضوء. ليش؟ دا اقول لك قوم طفي الضوء. مو انا علاوي، والله اخاف من الظلمه، اخاف. لك ما اقول لك قوم طفي الضوء. ما اطفي. انا اطفي الضوء اليوم. ما تطفي، لا. ادري جبان. لا، ما تطفي. انا اطفي الضوء اليوم. لا، مو اذا ما تقوم تطفي انا اطفي. احنا نريد مو كيفك. نخطط، احنا ما نريد هيك يعني. إي، مو لازم لا. ظلمه. لا، لا. لا حبيبي، لا تخاف، لا تخاف، بس طفى الضوء، ماكو شيء. لك بابا، ايش فيكم؟ ايش فيكم جهلتوا؟ لك مو قلت لك اخاف من الظلمه؟ لك بابا، ليش تخاف؟ احنا رايحين نبوق. لك كيف نبوق؟ هدف، هذا هدف. بس اجيب لك تايجر. شباب، جت لي فكرة. ايه. شنو رأيكم لو نقعد نفكر؟ اقول لك هسه انت وقتك قاعد تشاقه، شغل موسيقى اكشن. شنو تريدها، اكشن لو ما لو وادي الذئاب؟ بابا، مال سبونج بوب، شغل اي اغنيه، اي موسيقى حبيبي، رعب. عمود يعني. اي، منفعل. وين نتفاعل اريد. اي، شغل، هي دقيقه. ايش بيك بابا؟ اسكت، خلينا نسمع. ما عندي موسيقى هاي. لا، هي مش جيب جيب. اي، هاي حلوة. انت بيش قاعد تفكر؟ افكر شوكت اتعشى، شوكت نبوق. عندي فكره. شنو؟ البيت اللي قبالنا نزلوا بيه ناس جديدين. هذا البيت اهلهم راحوا سفره، البارحه جتني اخباريه، فاليوم قررنا نخمط بهذا البيت. لا لا، انا عندي فكره، خلينا ناخذ بيت ابو صلاح، بيت شو تقول؟ لك يا معود، بيت ابو صلاح، لك هذا بيتهم كله ريحه بعرور تختنق. شباب، شنو رايكم لو نخبط بيت ابو سمير؟ لا، مو بيت ابو سمير، هذا بيتهم بيجني، خلينا نولي. لا، ما حد يقاطعنا، مو واحد خططنا وحضرنا. هذا البيت رسمته البارحه وما يقارب ساعتين، منها هاي الباب اللي راح نطب بيها. هذا رسمك؟ ايه. لا لا، ليش فيه بس باب واحد راسم؟ لك بابا، اني هذا رسم هندسي مو حقيقي. انا رسمت بس الباب اللي راح نطب بيها. يعني تخطيط. تخطيط، بس تخطيط ابني، تخطيط، افتهم. تخطيط. عبر عبر عبر، لك انت عبر عبر، دعبر بابا، انت عبر، لك بابا دعبر، ايش بيكم؟ روح، انا نعبر، روح روح. دعبر. روح، طينك طينك. عبر. عبروني عبروني عبروني. وين ترجع؟ وين ترجع؟ غايب انا. بيك ايش بيك؟ راح تمشي؟ تعال امسح لك دموعك. تعال، شوف وين ايش تسوي؟ قاعد افتح الباب. بابا، هاي الباب مو هاي. ما لا بال هذا الباب، لا. انت غبي. لك. واحد، اثنين، فضحتني. مو فضحتني، غبي. انت مو ما حبي. بعد اسكت، فوت بابا، لك لك فوت. من بالبيت؟ انزل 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 انزل، go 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 go، يلا. هذا ياهو. اصيح على الله الله الله، احس قاعد بقفص مسجون انا والله. قوم خلينا ننزل، قوم. وين ننزل؟ تعال ننزل على كيف؟ وين؟ ما يدعم هالبزازين معود. هذا وجهك هذا. منو ولدي؟ ابن علاوي. اي يابا انا علاوي. اي يابا واني حمودي، ويابا انا صديقهم. يابا شلونك يابا؟ هلا هلا يابا، من انت ياهو من هو؟ علاوي. علاوي شلونك؟ شلونك يابا؟ هلا يابا، هلا هلا يابا، اخوتك وين؟ موجودين يابا. هلا يابا. يا يابا يا يابا يا يابا، شلونك يابا؟ يابا انت مو كنت مسافر باب الشرق؟ اي بابا، مو رجعت نفرات. اي والله. وانت؟ انا صديقهم، ما كنت مسافر. انت صديقهم الغبي. ايه شلونك؟ مشتاقين، نريد نبقى بالبيت يابا. وانتم ما عندنا بيت، ملينا من اخ اخ. شنو هاي بكيسي؟ لا هاي البرنامج ثورة العشرين. الله، ملينا من الغربة يابا. يابا الغربة وصارت صار تدخن؟ اي والله. تدخن ماك؟ ماك الله يرحمه. الله. اي والله لك خدنا. اي يابا شلونك يا شلونك يا شباب، يلا قوم خلينا نقوم. شلونك؟ يقوم البوك؟ ها؟ ايش فيك؟ تسوي؟ يابا اسف اسف يابا اسف. نعتذر من شارك. يلا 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 قوم قوم خلينا نروح. يلا يلا ننام يابا. احنا ابوك، هاي ابوك. يلا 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 رايحين ننام احنا. يلا يلا شباب خلينا نبوك. بوك؟ عمي احنا جايين على حب الله. يعني هسه احنا شنو البوك؟ لا دلع عم حابس. لا جاي. وين السلاح؟ طلع سلاحك، طلع سلاحك حبيبي. يلا شباب هسه نذب القرار هنا. تعالوا انتظر هنا. اي بالمخلعه. بالليل لازم بس ينام مطفر. بالليل نطلع. راح يطلع. يلا يلا. يابا شلونك؟ يابا شلونك؟ زين زلاطه اكلوا. والله لا والله هسه ما اكل، ما اقدر انا. والله تكلم نفسك يا والله ما اقدر. طيبة؟ يلا حجي؟ ايه ليش ما اكلوا اكلوا، هو ولكم مسوي انا لكم. ايه اشبع اشبع اشبع. انت مسويها؟ ايه اشبع اشبع. شو تطب تنام؟ ها؟ شو تطب تنام؟ هسه بعد شوية. اكلوا اكلوا، راح يطب ينام، اكلوا. يلا يلا اكلوا. ايه اكلوا. تقعد ما تلقى ولا حاجة. ليش وين تروحون؟ نختفي والله. عندنا شغل. ايوه والله طيب. الله طيب تفضل حجينا. وقف وين؟ اقول احنا نسال نعسنا الحجي نعس. حجي ما تطب تنام؟ لا لا ولدك له. ولا زلاطه. حجي ايدك ما اعرف ليه، يعني لا اشوفها ايش بيها ايدك؟ ايش بيها؟ ها ايش بيك؟ ايش شو وجهك حجي؟ حجي هذا معون له ايش خطي. حجي؟ حجي هذا معون له خطي ناكل فيه. جبت لنا زلاطه لو كوباية. حجي شنو يا حجي؟ حجي وجهك غلط. تعب سهر قهر من عمرك تعبت ذبت. هي صايرين حرامية تالي وقت. اكو شنو؟ حجي. ما ادري شو هذا. لك هذا مو ابونا؟ موبايل. لك هذا لك موبايل. موبايل موبايل. صدق لو قال ابو المثل الشرطي والحرام تشابه بلبسه. موبايل والله يا الله حرامية تالي وقت جايين علي. هاكم وياها تفيدكم بالمستقبل وانتي هم تعاي. ها علاوي ايش فيك؟ خير. ها علاوي ايش فيك؟